هادو جوج ديال les collaborateurs ديال Crédit du Maroc اللي غادي ينافسوا بعضياتهم في سباق 15 كيلومتر في بوسكوره، ولكن قبل غادي يتحداو بعضياتهم معايا في سباق من نوع اخر. قدموا راسكم. Bonjour, c'est Yousra Chanif, chargée de traitement de réclamation. نوفل سباعي، relationship manager promotion immobilière. سيادنا à vos marques, prêt, partez، حيت بجوجكم كتجري وبغيتكم تجريو معايا في هاد ال quiz. عطيوني امثلة مغربية فيها كلمة جري. جري الصغري الكبري. وجرات عليك في هذا با نوفل. مرت المراكشي c'est normal. شنو هي الحاجة اللي جريتي عليها في صغرك يا يسرا؟ جريت في قرايتي، جريت في رضا الوالدين، جريت في بيبان تاع الجيران وهربت. كتبان جريت بعقلك partout. الصراحة. دابا بغيت اغاني مغربية فيها كلمة جري. ما يجري قدامي. عظمه على عظمه يا سيدي، سيت على الله خا نوفل. ما عنديش داكشي ديال الغناء، حنا عندنا التطبيقي. غا باش تعرف يسرا راه مطبقاها لك ورابحك ب2-0. الا يسرا جيرات الجريه ديالها وفاتك في la course الجاية، اش غدير؟ نصفق عليها. ولد الناس. وفي رواية اخرى مدام يسرا، انا غندوز من حداها ونقول ليه السم موتو. دابا قولوا لي شنو هي الحاجة اللي كتخليكم تنوضوا تجريو بلا عكز عليكم؟ انا باش ما نديرش les devoirs مع الدراري. انت راه هما اللي غيجريو عليك من الدار مراد لا. شكون مالين الدار ولا؟ وي شوف انت شكون مخلي في الدار. باش ما نديرش les devoirs كنجري. انت يا استاذه؟ Je participe à la course على وديت parce que ça tourne ici. Quand je cours et quand j'arrive, c'est pour moi-même en premier, c'est pour le groupe, c'est pour ma famille, c'est pour les amis, c'est pour tout le monde. Mais surtout, c'est quand tu sens هذاك الحلاوة de la victoire. فرصتك الأخيرة بنوفل باش تربح شي نقطة. قول لي شي حاجة اللي وقعت لك في شي سباق وما عمرك تنساها. في الماراثون ديال نيويورك زيد drapeau ديال البلاد. برافو عليك، هذه c'est une fierté. Une fierté ديما كنعقلوا عليها. بنفس la fierté غادي نعطيك هاد النقطة واخا انت déjà راه خسرتي الحلقة. تسناونا الحلقة الجاية مع جوج ديال المتنافسين آخرين.